Coucou البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم البنات، راهي البنت اللي قالت لي قولي لهم coucou البنات، راه كتجي زوينه. المهم اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم النهار ديال الحنة ديال عروستي اللي دار الصراحة نهير خفيف، ما دارش العرس. درت البيسه البيضاء واللبسه الخضراء، وخدات من عندي الكليسه الخضراء والكليسه البيج مع الطويبلات ديالهم، الاكسسوارات حتى هما والتكيشيطه كيف قلت لكم الخضراء. وغادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله في فيديو الجاي. ان شاء الله نوريكم التفاصيل ديال الليلة ديالها كيفاش جات، وتبارك الله داكشي طلع لها غزال بحالها تبارك الله. صراحة واحد الانسانة اللي غزاله وظريفه ما شاء الله، لا هي لا عائلتها كاملين. وانا وجدت لها هادو تاهما طلبتهم من عندي، ديتهم ليها. وها نتوما البنات، واللي بغات شي حاجة مرحبا.